إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بغيتكم في هذا الفيديو هذا اللي غادي نحاولوا فيه نديروا التريتمون ديال واحد لابارتي في لا ميكانيك. هاد لابارتي كونسيرن لو موفمون دون بارتيكول شارجي دون ان شون ماغنيتيك يونيفورم. إذا بالنسبة لهذا الدرس هذا كيدخل في إطار التطبيقات ديال قوانين نيوتن، لي زابليكاسيون ديال لوا دو نيوتن، سورتو لا دوزيام لوا دو نيوتن. يعني غادي نحطوها في نفس الطريقه كيف تعاملنا بالنسبه للبروجيكتيل، كيف تعاملنا بالنسبه للموفمون سور ان بلان انكليني، ان بلان اوريزونتال، انسي دو سويت ولا شي. اذا نتعاملوا بنفس الطريقه صافي. غير اول حاجه باش نهضروا على هذا الموفمون هذا، الموفمون ديال واحد بارتيكول شارجي دون ان شون ماغنيتيك يونيفورم، غادي نديروا لا ديفينيسيون ديال لا فورس دو لانس صافي. سي كوا لا فورس دو لانس؟ هي لا فورس سوبي اللي كتخضع ليها واحد لا بارتيكول كاينه في واحد الشون ماغنيتيك يونيفورم. ça veut dire quoi uniforme? Un champ uniforme, c'est un champ qui garde la même direction, même sens et même nom, c'est-à-dire même valeur, يعني كيحافظ على نفس المميزات ديالو. دونك بالنسبه لا فورس دو لانكسبريسيون ديالها elle est donnée, c'est F est égal à QV croix B. QV croix B, c'est quoi F? C'est la force de l'un. C'est quoi Q? C'est la charge de la particule. C'est quoi V? C'est la vitesse de la particule. C'est quoi B? C'est le champ magnétique en Tesla. Donc pour les unités, B se mesure en Tesla, V en mètres par seconde, Q en coulomb et V en newton. C'est ça pour les unités. Les caractéristiques de cette force, le point d'application bien sûr c'est la particule elle-même, car la particule est très petite, très petite. Donc le point d'application de F c'est la particule. Q c'est la charge de cette particule. Si cette particule est un électron, pour l'électron, Q est égal à moins E. C'est quoi E? E, c'est la charge élémentaire. C'est 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. C'est une constante donnée. يعني عبارة عن ثالثة تعطى في التمارين. الإلكترون عنده واحد الشحنة سالبة اللي هي ناقص E. هذه خصك تكون عارفة. يعني يقول لك on étudie le mouvement d'un électron ولا un électron pénètre une région de l'espace où réunit un champ magnétique d'intensité B. انت خصك تعرف هنايا ان الالكترون براسو لا شارج ديالو هي موان يقدر يكون ان بروتون، يقدر يكون عندنا ان بروتون وكي ديال لو بروتون سي بلس E. تقريبا سي بلس E. ça veut dire c'est plus 1,6 fois 10 à la puissance moins 19. انت ما خصكش تكون حافظ هذا، ولا خصك تكون عارف ان الشحنه ديال الالكترون هي ناقص E والشحنه ديال البروتون هي بلس E. مثلا النوايو ديال اليوم، نوايو ديال اليوم، نواة ديال الهيليوم، شكون هي الشحنه ديالها؟ دونك بالنسبه للنوايا ديال اليوم H2 4 2. شنو كاين في هاد النوايا ديال اليوم؟ كاين فيها 2 بروتون et 2 neutrons. La charge du neutron est nulle, la charge du proton c'est plus E. Combien de protons y a-t-il dans cette noyau? شحال من نوترون عندنا 2. شحال من بروتون؟ هو عندنا 2. Donc عندنا 2 protons. La charge du neutron c'est 0. Donc Q, la charge de ce noyau, c'est quoi? C'est plus 2 fois E. C'est plus 2 fois E. Pourquoi? Car le noyau a une charge positive. Donc là, n'est-ce pas? Un noyau d'hélium. C'est très bien. Vous avez un nion. Un nion. Par exemple, مثلا بالنسبة ل Li+, la charge du lithium plus, c'est quoi? C'est plus E. Q est égal à plus E. علاش؟ حيت الشحنة ديالو هي زائد 1. صافي. دونك إلا كان عندك أي E كتاخد الشحنة ديالو كديرها مضروبة فوا E. دونك هذيك باش نحدد Q سي اون كولون، دونك على حساب بلس 1 بلس واحد العدد بلس او موان واحد العدد مضروب في E. دونك Q بصفة عامة اش كيساوي Q؟ كيساوي بلس او موان ان فوا E. بحال هكا ولا يقدر يعطيك لا فالور ديالو بالضبط شحال كتساوي. صافي. دونك غادي بالنسبة لاشارج تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف. بالنسبة لا فيتاس سي لا فيتاس دو سيت بارتيكول. B c'est le champ magnétique en Tesla. كيفاش نبدا نحدد لي كاركتيرستيك اولا بليتو بالنسبه دابا لوريجين، دابا بالنسبه لا ديريكسيون كيفاش نبدا نحددها؟ كيفاش نحدد لا ديريكسيون ديال اف بما ان هي الجدار المتجهه ديال كيو في مع بي غتكون عموديه على كيو في وعلى بي، يعني بصيغه اخرى غتكون عموديه على المستوى الذي يضم كيو في مع بي. ستكون عموديه على كيو في مع بي. كيو في مع بي كيدير لنا مستوى، ميمكنش يكونوا عندك كيو في مع بي متوازيان كولينيير. علاش؟ لحقاش لو برودوي ديال دو فيكتور كولينيير يعني لو برودوي فيكتوريال دو دو فيكتور كولينيير ايت ايكال ا 0. يعني بصفه عامه كنعرفوا جوج المتجهات الزاويه اللي بيناتهم هي
180 درجة أو لا 0 درجة راه لو برودوي فيكتوريال ديالهم كيساوي 0. في الرياضيات U croix V, la norme de ce produit, la phrase du produit victoriel qui a des victeurs. Le produit victoriel qui a un victeur. Le produit victoriel de U fois V qui est W. Mais je le produit scalaire qui a un scalaire. Donc le produit victoriel de U fois V, ou plutôt U croix V, c'est W. La norme de W, la norme de W, c'est la valeur absolue, c'est la norme de U multiplié par la norme de V, mais multiplié par le sinus de alpha. C'est quoi alpha? Alpha, c'est l'angle entre U et V. هي الزاوية اللي كاينة بين U مع V. فوقاش كاين عندك السينوس؟ السينوس كاين عندك زيرو، كاين عندك زيرو، وكاين عندك بي. Donc pour alpha est égal à 0 ou alpha est égal à P, ça veut dire quoi? Ça veut dire CU et V en même direction, même sens, le produit victoriel est égal à 0. Si U et V en même direction et deux sens opposés, aussi le produit victoriel est égal à 0. Donc ما خاصش تكون عندك الزاوية بين كيو في مع بي تكون كتساوي 0 ولا 180 درجة، 0 أو لا 180 درجة. دونك هذا بالنسبة ل F لا ديريكسيون ديالها. لو سونس، هذا لو سونس هذا كنحددوه بطريقة قواعد. كاين عندنا قاعدة اليد اليمنى أو قاعدة الأصابع الثلاث اليد اليمنى، اختار القاعدة اللي بغيتي. دونك بالنسبة لهاد كيو في مع بي و F تقدر تكون عارف جوج وكيبقى لك الثالث. كتكون عارف إما المنحة لا ديريكسيون ديال اف وديال كيو في كتبقى لك غير بي، او لا عارف بي وكيو في كتبقى لك اف، او لا عارف اف وعارف كيو في كتبقى لك بي. دونك سا ديبون. دونك شوف معايا مزيان. دونك كنبداو باف ياك، كنمشيو لعند كيو في وكنمشيو لعند بي، ومن عند بي كنعاودو نرجعو لعند اف. متفقين؟ هاد الثلاثيات دابا خصك تمشي فهاد المنحة. بغيت دير في منحى اخر ماشي مشكل، بحال مثلا بغيت تكتب منحى اخر، يعني تاخذ اف وتمشي لكيو في وتمشي عاوتاني لبي، عاد من بي تمشي لاف، راه بحال هكا بحال هكا. المهم هو اف كتجي دائما من وراها كيو في، وكيو في كتجي من وراها دائما بي، راه باش تعقل عليها انطلاقا من العلاقه اف كيو في عاد بي. متفقين؟ دونك الاصابع ديالنا، الاصابع الثلاث ديال اليد اليمنى كناخذوا الابهام كنعطيوه المتجهه الاولى. متفقين؟ السبابه كنعطيوها المتجهه الثانيه. الوسطى كنعطيوها المتجهه الثالثه. ولكن رد البال معايا مزيان، هذه الطريقه هذه راه غلطه، ما نديرش الاصابع ديالي بحال هكا او لا نديرهم بحال هكا، خطا. اذا خص جوج المتجهات يكونوا في المستوى معين والمتجهات الثالثه تكون متعامده معاهم. جوج المتجهات في المستوى والمتجهات الثالثه تكون متعامده معاهم. متفقين؟ اذا دائما كيكونوا عندي جوج ديال لي فيكتور في لو بلان ولو تروازيام فيكتور كيكون بيربونديكولير. ما نديرش بحال هكا، ما نديرش بحال هكا، هذه خطا. متفقين؟ دونك خصني ندير هذا الشكل هذا. مزيان؟ دونك الا كنت كنعرف اف وكنعرف كيو في نقدر نعرف بي. دابا نشوفوا مثال كيفاش نديروا التعامل. دونك عندنا بالنسبه للمثال اللي غادي ناخذو، اذا كان عندي كيو في بهذا الشكل، لاحظوا معايا بهذا المثال اللي كنقول كيو في، اتونسيون راه اذا كانت عندك كيو نيجاتيف، سي كيو نيجاتيف cela implique que QV et V en deux sens opposés. Deux sens opposés. Deux sens opposés. منحيان متعاكسة. عندهم منحيان متعاكسة. إذا كانت Q نيجاتيف، إذا كانت عندك Q نيجاتيف يعني أن Q في مع V عندهم منحيان متعاكسة، لحقاش كنضربو هنا في عدد ديال الوسائل وكيغيروا لنا المنحى. دونك إذا كانت عندي Q في بهذا الشكل وعندي F لتحت، دابا نقلبو على B. شكون هو لو سونس ديال بي ولا فين كاين عندنا بي؟ دونك قلنا اف فيغ لو با، كيو في غادي لهاد الجهه، دونك بي غادي تكون سورتون. دونك بما انها سورتون خصها دي كونفونسيون. دونك لي كونفونسيون اللي كنخدمو بوان كتعني سورتون، اصطلاح كخوا كتعني اونترون. صافي؟ لحقاش ناخدو واحد السهم بحال الشكل هذا، سهم ولا تاع رمح الى غير ذلك. دونك الا خدنا هاد السهم بحال هكا
تفهمين دونك الراس ديالو ديال بهذا الشكل هذا دونك هاد السهم هذا الا كان خارج زعما الا كان غادي عندك غيبان لك هاد البوان هذا وهاد الدائره بحال سهم جاي لعندك الا بغيت خوارج ما كتدور على اللور ديال الشيء متفقين بحال داخل باش تحضيرها خارجه متفقين ها نخا فيها نقطه متفقين داخله داخل دونك غتكون عندنا خوارج سي بيان دونك خارجه سورتون وهادي اونتر اسكو سي كلير دابا بالنسبه للفيكتور ديالنا نعاود ولكن اليد اليمنى تقدر ديرها باليد اليسرى اليد اليمنى دونك كيو في و اف باش غادي نبداو باف تقريبا علاش دخلنا بكيو في نبدا باف هي الاولى دونك الا بدينا باف هي الاولى لتحت اف عندي vers le bas le victor الثاني كيو في غادي vers la droite le victor الثالث خارج دونك غتكون عندي بي غتكون عندي سورتون باش نتلا في هاد البلاصه ولا في هاد البلاصه نتلا فين ما بغيتي مكاينش مشكل نتلا فين ما بغيتي بي كنمثلوها حره لحقاش مازال نمثلوها حتى هنا مكاينش مشكل نتلا فين ما بغيتي لحقاش هاد لا شارج هادي اصلا كتحرك في واحد المجال منتظرين يعني ان بي هنايا وبي هنا وبي هنا وبي هنا بحال هذا المثال رقم واحد دابا غادي ناخذ المثال رقم جوج دابا الا كانت عندك بي اونترون صافي وعندك كيو في لو فيكتور كيو في وعطاني هنايا كيو نيجاتيف قال لي الكترون ولا جو سي با بغينا اف اتونسيون هذا اللي عندك هنا راه في صافي وعندك يعني الفي تلقى كيو في يعني المنحى ديال كيو في غادي يكون المنحى المعاكس علاش؟ لحقاش الشكلاسه سالبه مزيان بي كي داير عندنا بي عندنا اونترون سي بيان وبغينا اف اوكي دونك بالنسبه لاف اللي بغينا باش نوصل عند اف غادي نبدا بكيو في هي الاولى عاد بي باش تعطيني اف كيو في هي الاولى دونك كيو في هي الاولى ها هي دي ما غاديش ندير بحال هكا لا علاش لحقاش ماشي نديرو المنحى اللي بغيت انا ديال كيو في هذا المنحى ديال في دونك الا بغيت كيو في غادي يولي هاد الشيء صافي غادي يولي عندي كيو في لهاد الشيء لو فيكتور الثاني اللي هو بي كي داير عندي بي عندي اونترون بحال هكا اونترون داخل في السبوره اونترون لو فيكتور الثالث هو اف اش كنلقى اف فيغ لو با دونك غتكون عندي اف لتحت متفقين دونك هذا المثال رقم جوج نزيدو مثال اخر المثال الاخر غادي يعطيونا لا فيتاس غادي يعطيونا اولا بلوتو غادي نخليو لا فيتاس هي اللي انكوني غادي نعتبرو عطاونا بي مثلا ها هو بي سورتون وعطاونا كيو في اولا عطاونا غير في وبغينا اف اولا عطاونا اف هاي لا فورس اف نديروها فيغ لو وعطاوني كيو بوزيتيف وبغينا نلقاو في لو فيكتور فيتاس دونك باش نوصل عند كيو في غادي نبدا بي الاولى بي اف عاد كيو في مزيان دونك عندي بي كي دايره هذا هو الاولى غادي يعطيني بي دونك بي عندنا بي راها سورتون غادي ندير بحال هكا هذه سورتون وهذه اونترون راه خصك تقول مناش خارجه من السبوره اولا داخله في وسط السبوره دونك عندنا بي خارجه مزيان عندي بالنسبه لا فورس اللي راه الفيكتور اللي راه هو اف عندي فيغ لو با متفقين دونك باش غتكون لتحت غتكون عندي اف فيغ لو با دونك لو فيكتور ديالي كيو في غادي يكون لهاد الجهه متفقين نحاولوها بحال هكا ها هي دونك عندنا لو فيكتور الاول قلنا هو بي خارج اف نازل دونك في اللي كنقلب عليها كيو في غتكون غادي عندي دونك كيو في غتكون لها الجهه وهو نفس المنحى
هو نفس المنحة ديال في علاش لحقاش كي بوزيتيف. كون عطاك كي نيجاتيف راه خصك الا بغيتي تلغي الفي خصك تقلب لو سونس، خصك دير المنحة المعاكس. دابا نشوفو القاعدة الأخرى اللي هي لا ريغل ديال لا مان دروات. لا ريغل ديال لا مان دروات، شنو كتقول لا ريغل ديال لا مان دروات؟ اوكي غندير واحد الوضعية هنايا، مثلا عندي هذا هو كيو في وعندي بي اونتر. لا ريغل ديال لا مان دروات كتقول ان لو فيكتور الاول دائما خصنا 3 فيكتور. لو فيكتور الاول كيمشي مع الاتجاه ديال اليد ديالي، هذا هو اصل المتجه، هذا هو الطرف ديالي، متفقين؟ دونك لو فيكتور الاول كيمشي مع اليد ديالي. لو فيكتور الثاني كنوجه اليد ديالي بحيث انها تشوف الاتجاه ديالو. اذا كان لو فيكتور ديالي غادي لهاد الجهه كندير اليد ديالي بحال هكا. اذا كان لو فيكتور ديالي راجع لهاد الجهه كندير اليد ديالي بحال هكا. اذا كان لو فيكتور ديالي هابط لتحت كندير اليد ديالي بحال هكا، هابط لتحت. اذا كان لو فيكتور طالع للفوق كندير اليد ديالي بحال هكا. دونك الفيكتور الثالث هو كيعطي لنا الابهام. نعاود، دونك لو فيكتور الاول اليد ديالي تعطيه ليا اليد، هذا الاصل ديالو متجهه وهذا الطرف ديالها. دونك لو فيكتور الا كان طلع للفوق كنحط اليد ديالي بحال هكا، كان لو فيكتور هابط لتحت كنهبط اليد ديالي لتحت، كان غادي لهاد الجهه كنديرها بحال هكا، كان غادي لجهه اخرى كنديرها بحال هكا، متفقين؟ لو فيكتور الثاني كيمشي على حساب راحه اليد. اذا كان لو فيكتور هابط لتحت كندير بحال هكا، كان لو فيكتور طالع للفوق دير بحال هكا، كان لو فيكتور غادي لهاد الجهه كوم سا، كان لو فيكتور جاي عندي كوم سا، متفقين؟ لو فيكتور الثالث هو نفس الشيء، راه باينه الفيكتور الثالث راه هو تاع ديال الاصبع ديال الابهام، متفقين؟ دابا نحاول نطبقوها تما. دونك بالنسبه لهنايا بغيتي اف، دونك الا بغيتي اف خصك تبدا كيو في. كيو في قلنا تعطي اليد ديالك، دونك بما ان الفيكتور غادي لهاد الجهه غادي دير اليد ديالي بحال هكا، مزيان. بالنسبه للفيكتور الثاني هو بي، كيدير عندي بي فيها كخوا، الكخوا شنو تعني؟ داخله، اذا خص اليد ديالي نديرها بحال هكا باش يبان انه، ولكن الاخر ما نبدلوش، نخلي دائما الاخر غادي لهاد الجهه. اذا كانت خارجه غادي نديرو بحال هكا، كاس داخله غنديرو بحال هكا، كتهبط لتحت نهبط لتحت، كنطلع للفوق كنطلعو للفوق، متفقين؟ دونك بالنسبه للفيكتور اللي عندي اللي هو بي انا عندي راه اونطرون غندير بحال هكا. شكون اللي غنشبق ليا؟ بقى ليا لو فيكتور اف، دونك لو فيكتور اف غادي ديريجي فيغ لو، غادي يكون عندنا اف فيغ لو، متفقين؟ هذا بالنسبه لاف. دابا الا ناخذو فيها لا ريغل ديال 3 دو لا مان دروات، نطبقو نفس الطريقه. دونك الفيكتور الاول قلنا هو كيو في غادي بحال هكا، لو فيكتور الثاني هو بي، دونك بي عندنا اونطرون، و اف انت كتلاحظ معايا اف انها طالعه للفوق. اذا انت حاول بامكانك انك تفهم واحد الطريقه وتبقى تخدمها ديما، تخدمها بزاف ديال المرات. علاش؟ باش تضبطها، متبقاش ديرهم بجوج تبقى تخرق. ورد البال مزيان راه كنخدمو باليد اليمنى، كنخدمو باليد اليمنى فقط، اليد اليمنى ماشي اليسرى. راه كاين بزاف منكم كيقولوا كيكتبوا في تمرين كيجاوب وكيبغي يعاود يديه باش يربح الوقت، كيبغي يعاود، لا خطا، اليسرى لا، كنخدمو باليمنى. دونك هذا بالنسبه للتحديد ديال المنحه ديال اف او لا كيو في او لا بي، اون يوتيليزون لا ريغل ديال لا مان دروات او لا ريغل ديال 3 دوا ديال لا مان دروات اللي بغيتي. بالنسبه لنا دونك اف كتساوي هي القيمه المطلقه ديال كيو فوا في فوا بي فوا سينوس الزاويه اللي كاينه entre كيو في و بي اللي كتساوي 90 درجه. لا بليبار دي كا كناخذوا الزاويه اللي كاينه من كيو في مع بي، يعني 90% ديال الوضعيات الا ما ناخذ اكثر كتكون في كيو في مع بي بيربونديكولار مساعدتان، اذا تما السينوس ديال 90 درجه غادي يكون كيساوي 1. ولكن الاحتياط غنديروا له القيمه المطلقه، فتكون عندنا شي زاويه اللي هي فيها 90 وتكون عندك السينوس الثاني وغادي تكونوا في تناقض، لحقاش اف دائما موجب. اذا هذا بالنسبه لهذه الفقره هذه هضرنا فيها شويه على كيفاش نديروا التعامل مع لا فورس دو، هضرنا على لي كاركتيرستيك ديالها، وهضرنا على لا ريغل ديال لا مان دروات ولا ريغل ديال 3 دوا ديال لا مان دروات وكيفاش نديروا ونطبقوها. اذا نتمنى انكم تكونوا فهمتوها بالطريقه هذه، لحقاش مهمه بزاف، كتجي على 0.5 ولا 0.0 على حساب بالنسبه للامتحانات اللي تحط باش نحددوا سونسيو ديال بي ولا ديال اف ولا جو سي با بالنسبه للسؤال اللي يقدروا يحطوا على تحديد المنحه. اوكي دونك الفيديو الجاي ان شاء الله نحاول ندرسوا فيه نطبقوا عليها الدوزيام لوا دو نيوتن.